هاي يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا، ورجعت لكم النهارده بفيديو جديد. فيديو النهارده هيكون عن هاو تو جلو اب. هكلمكم النهارده عن ازاي تعملوا جلو اب قبل المدرسه. بجد يا بنات، اقوى جلو اب هتعملوه في 20 يوم بس قبل المدرسه. عايزين تعرفوا كل حاجه عن الجلو اب للجسم وللبشره وللشعر. ومش بس كده كمان، لا انا هقول لكم كمان نصائح عامه يعني عشان يكون شكلكم احلى وكده، وازاي تكونوا واثقين اكتر في نفسكم. فبجد النهارده يا بنات، في فيديو النهارده انا هقول لكم كل حاجه محتاجين تعرفوها عن الجلو اب. فعشان كده قبل ما نبدا ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتشاركوا الفيديو ده مع اصحابكم عشان يستفادوا هم كمان بالنصائح دي. عشان بجد يا بنات ان النهارده يعني باختصار الفيديو بتاع النهارده هو يور جايد تو جلو اب. بجد كل حاجه هتعرفوها، مش هستطول عليكم اكتر من كده. ودلوقتي يلا نبدا. الجلو اب بقى يا بنات بتاع النهارده هيكون عن المظهر الخارجي، يعني بشره وجسم وشعر. انا مقسماهم، هنتكلم عن البشره لوحدها، الجسم لوحده، الشعر لوحده، كمان زي ما قلت لكم في تيبس تو لوك مور بريتي. فدلوقتي يلا نبدا باول جزء، وهو انا هقول لكم عن جزء البشره. اول حاجه يا بنات عشان تعملوا جلو اب لبشرتكم، اول حاجه ان انتوا تجيبوا منتجات، يعني او منتجات تكون مناسبه لنوع بشرتكم. مثلا انتوا بشرتكم دهنيه، فيها منتجات البشره الدهنيه ما تجيبوش يا جماعه حاجات كتير، هما 3 منتجات بس: غسول ومرطب واقي شمس. يكونوا بس يعني احنا مش محتاجين اي سيرومات، بس هما يكونوا يعني مناسبين لنوع بشرتكم. انا بستخدم الغسول ده من كلير سيل، والمرطب ده من ميلانسينول كريم. دول يا جماعه البشره الدهنيه والمختلطه تحفه جدا. كمان بقى يا بنات، الحاجه التانية عشان تعملوها، عشان تعملوا جلو اب لبشرتكم، ان انتوا تعملوا ماسكات اسبوعيه طبيعيه. في ماسكات كتير قوي انا عاملاها لكم على القناه، هسيبها لكم في اللينك تحت هنا في قائمه تشغيل لوحدها. وبرضه يا بنات انا هنا وريتكم اللي هو الصن بلوك اللي انا بستخدمه من بيبي، هو حلو جدا. يعني باختصار عشان تعملوا جلو اب، انتوا اعرفوا المشاكل اللي عندكم، هاتوا منتجات مناسبه ليكم، وفي نفس الوقت اعملوا ماسكات اسبوعيه. وقللوا يا بنات بقى من الفاست فود ومن السكريات والحاجات دي، عشان دي بتعمل حبوب ورقص سودا وكده. بس هو دي الحاجات اللي انتم محتاجينها عشان تعملوا جلو اب لبشرتكم. الحاجه بقى التانية وهي الاسنان. اغسلوا اسنانكم يا بنات مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. ممكن بالليل بس انا بغسلهم مرتين. بستخدم المعجون ده من سيجنال. ممكن بقى يا بنات طبعا تستخدموا مضمضه او غرغره لو انتوا عايزين. ولو عايزين يا جماعه حاجه لتبييض الاسنان، استخدموا زيت جوز الهند لمده 15 او 10 دقايق كل يوم. بجد يا بنات النتيجه فعاله جدا. بالنسبه بقى يا جماعه للشفايف بقى، جلو اب الشفايف، ودي بجد حاجه يعني تحسوها كده تبرز الجمال وبتبقى حلوه. انا بستخدم الفازلين ده بستخدمه يعني كليب ماسك بالليل بس قبل ما انام. هو تحفه يا بنات بجد جدا جدا. انا بالنسبه لي للشفايف يعني او للعنايه بالشفايف خطوتين: تقشير وترطيب. المقشر سهل جدا، عباره عن سكر وعسل وزيت زيتون. هتقشروا بيه شفايفكم مره واحده في الاسبوع، وبعد كده هترطبوا. بستخدم دي بقى يعني في بقيه اليوم كده، في نص اليوم، اللي هي بتاعت لونا، اللي هي بجوز الهند. اللي هي بجوز الهند يا جماعه بجد تحفه جدا جدا. وقلت لكم بستخدم بقى اللي هو الفازلين ده يعني كليب ماسك قبل النوم. بجد شفايفكم يا جماعه هتتغير لو لو مشيتوا على الروتين ده. يا جماعه بجد شايفكم هتتغير. هنخش بقى دلوقتي يا بنات في الجزء بتاع الجسم. اول حاجه هكلمكم فيها وهي ان انتوا تاخدوا شاور يوميا، او عشان بجد الموضوع ده هيغير معاكم كتير جدا. ان انتوا ان انتوا تاخدوا شاور بشكل يومي. مش لازم تغسلوا شعركم، اغسلوا جسمكم بس. البسوا حاجه نظيفه مريحه. بجد يا بنات هتتغيروا لو خدتوا شاور كل يوم. استخدموا يا بنات شامبو مناسب ليكم. انا بستخدم الشامبو ده من فاتيكا، من فاتيكا. هو يا جماعه بالزيتون وبالجرجير، حلو جدا جدا. وبستخدم بقى كمان الشاور جel ده بعبير الزهور البارجه. في حاجات كتير قوي، في بتاع مود، في بتاع مود قلت لكم زي ما قلت لكم، وفي بتاع فريده، وفي حاجات تانية كتير. استخدموا اي نوع بتحبوه. هو النوع ده كبير صراحه وانا بحبه. طبعا يا بنات انا بتكلم عن الشاور اليومي، انتوا بس تغسلوا جسمكم. اما بالنسبه للشاور الاسبوعي استخدموا بقى سكراب. انا بستخدم نان ستارك لايدي برضو، عشان شويه كده هنخش برضو في العنايه يعني للايدين. هو حلو جدا جدا يا جماعه. ممكن بقى تستخدموا اي بودي سبلاش انتوا بتحبوه، او برفيوم او كده، عشان يعني لزوم الدلع بقى يا بنات وكده. وهي يعني الخطوات بالعناية كمان يعني بسيطة جدا. هو بس ان انتوا تاخدوا شاور كل يوم. دي بجد
في حد ذاتها حاجه هتغيركم 180 درجه. زي ما قلت لكم استخدموا سكراب كمره اسبوعيا يعني عشان تشيلوا اي جلد ميت لجسمكم او كده، واستخدموا بعد ما تطلعوا اي بودي سبلاش انتوا بتحبوه. بجد امشوا على الروتين ده وتدعوا لي. طبعا يا جماعه احنا لسه العنايه بالجسم ما خلصتش، لسه في حاجات تانية، بس انا بكلمكم يعني عن خلال الشاور. هقول لكم دلوقتي بعد الشاور هنعمل ايه، وايه المنتجات اللي هنستخدمها. بس كده. اعملوا كمان يا بنات شيفنج لجسمكم. لو في اي شعر زايد او كده، انا بستخدم الشفرات دي من كوين. هي حلوه جدا، ممكن تستخدموا في حاجات تانية. طبعا دي كوين باي لورد، هما يعني الباكج على بعض فيهم 5. هما حلوين قوي يا بنات، وبجد سعرهم رخيص. استخدموا يا جماعه لو انتوا يعني دلوقتي بقى احنا في سن المراهقه او كده، فانتوا اعملوا شيفنج لاي شعر في جسمكم مثلا زايد. ويا جماعه نصيحه مني ان انتوا تستخدموا السكراب قبل الشيفنج على طول، عشان دي بجد بتفرق. وطبعا ما تعملوش شيفنج على الناشف، لازم تحطوا مثلا شاور جيل او كريم يعني مخصوص للشيفنج او كده، علشان بشرتكم ما تتحسش. وطبعا لو انتوا يعني مش بتعملوا شيفنج او مش عايزين ده براحتكم، يعني انا بقترح عليكم بصراحه. هو بجد هيخلي جسمكم شكله احلى. بعد بقى يا جماعه الشاور، بعد ما نخلص خالص، اهم حاجه لازم تعملوها وهي الترطيب. سواء عملتوا شيفنج سواء ما عملتوش، لازم ترطبوا جسمكم. انا بستخدم البادي لوشن ده من جلايسوليد. هو يا جماعه ملهوش ريحه خالص، هو كلاسيك. ده للبشره الجافه والعاديه 200 مللي. جماعه بجد تحفه. ممكن تستخدموا شان، ممكن تستخدموا اي بادي لوشن، ممكن لو ما عندكوش ممكن تستخدموا مثلا اي كريم عادي ما يكونش فيه ريحه مثلا او كده. بس المهم ان انتوا ترطبوا جسمكم. الترطيب يا جماعه مهم جدا، عشان انتوا لو ما رطبتوش جسمكم هيتحسس، هيحمر وهيطلع لكم حبوب. فانتوا رطبوا. هو مش غالي يعني، كان عامل تقريبا 70. بجد يا جماعه البادي لوشن ده بجد لازم تجربوه. تحفه يا جماعه، لازم تجربوه. وطبعا بقى يا جماعه بعد خطوه الترطيب ايا كانت ايه إيه النوع اللي هتستخدموه او ريحته ايه. بعد الترطيب بقى يا جماعة لازم تحبسوا الترطيب بأي بادي اويل عندكم او بيبي اويل عندكم. انا بستخدم ده من جونسون، حلو جدا. هو المفروض بتاع الاطفال، بس بجد يا جماعة ده احلى بادي اويل انا جربته. انتوا ممكن لو انتوا ما عندكم بادي لوشن ممكن تستخدموه، بس كهو بجد ليه يا جماعة استخدامات كتير. لو عايزين اعمل لكم فيديو عن استخداماته يعني لوحده كتحت اكتبوا لي في الكومنتات. لو ما عندكوش مثلا بادي لوشن ممكن تستخدموه لوحده، بس انا بحب ان انا احطه بعد البادي لوشن عشان يعني الترطيب يكون اكتر. بجد يا جماعه ده تحفه جدا، بيدي لمعه، بيدي ترطيب، بيدي كمان ريحه تحفه جدا للجسم. فبجد لازم تستخدموه. هو كميته كبيره وسعره تقريبا عامل 80 او كده يعني. هو بجد تحفه، لازم تجربوه. ممكن تستخدموه في حاجات تانية، في واحد اي كير وفي حاجات كده، حاجات تانية كتير. بس ده انا بالنسبه لي يعني ده اكتر واحد بحبه. هنخش بقى يا جماعه دلوقتي على العنايه بالايدين. العنايه في الايدين برضو انا بقول لكم انا بس بستخدم خطوتين. بستخدم خطوة التقشير وخطوة الترطيب زي الشفايف. بستعمل مقصر، اي مقصر مثلا ممكن اعمل هوم ميد سكراب، او بستخدم بتاع ستاركي مرتين بس في الاسبوع. وبرطب ايدي بشكل يومي كذا مرة في اليوم. بستخدم اي مرطب. بستخدم بقى بنات اي مرطب. ساعات بستخدم ده من نيفيا، ساعات بستخدم ماسينول، ساعات بستخدم مرطب تاني. يعني اي مرطب عندكم انتوا ممكن تستخدموه. لو ما عندكوش ممكن تحطوا مثلا بالبادي لوشن، بس انتوا المهم تستخدموا اي مرطب. ممكن كمان تستخدموا مثلا كريمات فيها مثلا يوريا او كده عشان التفتيح. دلوقتي بقى يا بنات جزء الشعر هكلمكم اول حاجه عن الزيوت. استخدموا يا جماعه الزيوت اللي انتوا يعني تحسوا شعركم لما بتحطها بيكون حلو. انا بستخدم صراحه الثلاث زيوت دول. زيت من كلهم من الحواك تحفه جدا. طبعا انا كان في زيت جوز الهند بس انا مش عارفه يعني مش لاقيه راح فين. وكمل الحواك برضو هحط لكم صورته. بستخدم زيت الروزماري يا جماعه للتطويل وللتتقيل، وزيت السمسم للتطويل، وزيت اللوز الحلو يعني، وزيت جوز الهند للتنعيم. انا صراحه يا جماعه اكتر زيت بحبه في العاده يعني هو زيت الزيتون. بس انا عشان ما كانش عندي زيت زيتون فانا بستخدم دول. انا ممكن يعني ارطب بيهم شعري من تحت، وممكن اعمل حمام زيت. فانتوا عشان تعملوا جلو اب لشعركم سرحوا شعركم مرتين في اليوم، اعملوا له حمام زيت مره اسبوعيا يعني. استخدموا شامبو مناسب ليكم، واستخدموا برضو بلسم مناسب ليكم. وما ما ت... وما تقطعوش شعركم في التسريح او كده يعني. واعملوه تسريحه يعني تحافظ عليه مثلا ضفيره او كحك او كده. وبس. وجماعه برضو نسيت اقول لكم ان انتوا مثلا التوك اللي هي مثلا من النوع زي دي ما تستخدموش كتير مثلا غير لو هتخرجوا او كده. واستخدموا بدلها التوك الستان. بجد يا جماعه مش بتقطع الشعر وتحفه، وبتقلل قوي من التقصف بتاع الشعر. يعني انا دي بحسها مش مناسبه قوي لو انتوا عايزين يعني تخلوا شعركم صحي وحلو، بس دي بالنسبه للشكل او كده بتكون احلى من التانية. فزي ما قلت لكم بس تسرحوا شعركم مرتين تسرحوا شعركم مرتين في اليوم. والنصايح اللي قلتها لكم في الاول. دلوقتي بقى يا بنات هقول لكم على نصائح عامه عشان يكون شكلكم حلو.
اول نصيحه بقى معانا يا بنات، وهي العبوا رياضه يوميا. لازم تلعبوا رياضه، هتغير يا جماعه في شكل جسمكم، هتخلي جسمكم شكله احلى، في نفس الوقت هتخليكم نشاط كده وحلوين. النصيحه التانية وهي كلوا اكل صحي، مش اكل صحي بالظبط، بس حاولوا ان انتوا مثلا تاكلوا خضار كتير، فاكهه كتير، اكلات صحيه اكتر. النصيحه بقى التالتة وهي تشربوا ميه كتير، عشان بجد ده هيفرق في بشرتكم، في شعركم، في جسمكم، في كل حاجه بجد يا جماعه، وانا شفت الموضوع ده بنفسي. النصيحة بقى يا بنات الرابعة وهي ان انتوا تناموا بدري. لما تناموا بدري ايه الهالات لما تناموا بدري ان انتوا مثلا مش هتصحوا مثلا تعبانين او كده، فكل ده بجد هيفرق في شكلكم. اخر بقى يا جماعة نصيحة معانا في فيديو النهاردة، وهي ان انتوا تاخدوا اي فيتامينز انتوا يعني عشان تقووا نفسكم، حديد، اوميجا 3، اي حاجة. وبس كده. وبس كده يا بنات، ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم واستفدتوا بيه، واتمنى ان النصايح اللي قلتها لكم دي الجلو اب تكون بتفيدكم. ولو عندكم اي نصايح تانية اكتبوها لي تحت في الكومنتس، وما تنسوش بقى يا بنات تجربوا الجلو اب وتكتبوا لي النتيجه تحت في الكومنتات. ولو عايزين بارت 2 اكتبوا لي برده في الكومنتس، ولو عندكم اي فكره اكتبوها لي وانا ان شاء الله هعملها على طول. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. باي.